لما تلاقي خاتم الماظ وتخبيه في الرمله وتنزل تطلع ما تلاقيهوش. هعمل يوم من الناس ب 60 نيله ده ولا بقى جنيه؟ تقول لي معيش فلوس، ادخل اقول لامي ياما عايز فلوس، ياما اجيب حاجه حلوه، تقول لي ابوك ما سابش فلوس. طب انا اعمل لهم ايه؟ العالم ولاد الكلب دول اعمل لهم ايه؟ يا نهار اسود ايه ده؟ خاتم. الله ده فيه الدمغه، ده شكله الماظ. نعمل ايه بقى؟ اخبيه لحد ما انزل اشوف ايه مكنه ولا اي حد اروح نبيعه، وده ممكن يعمله بتاع 3000 جنيه. خبيه هنا، احفره هنا، احفره هنا. بس هو كده ايه؟ كده مش باين. اروح بقى ايه؟ واجي على طول. ايه ده؟ الماظ؟ انا هروح اخده ابيعه. ده يعمله 3000 جنيه زي ما قال المغفل. لا، راح اخده بقى ابيعه